السلام عليكم. معكم ام نجلاء يسعد الجميع. اليوم غنديرو درس ديال السبعه او الاولى اعدادي. نتمنى تكون التلاميذ كاملين يلتحقوا بالاقسام ديالهم، سواء اللي يقراو حضوريا او لا عن بعد. خصهم يلتزموا بشروط النظافه، الابتعاد، يعني ما يتلاقاوش مع بعضياتهم في الساحه. يديروا التعقيم، يحاولوا باش ينجحوا هذا الدخول المدرسي وما يكونوش اصابات ضمن صفوف التلاميذ. يا ربي يحفظ جميع التلاميذ وجميع الوليدات، ويكون يرجعوا للمدارس ديالهم، يكملوا الدراسات ديالهم على احسن ما يرام. اليوم غنديروا الدرس ديال نومبر ديسيمون بوزيتيف. on a des nombres décimaux positifs et négatifs. بروميير اني كوليجيال اولا بالنسبه للدراري السبعه، يعني مازال ما وصلوش لي نيجاتيف، يعني غيكون جديد عليهم هاد لي نومبر هادو نيجاتيف. يعني دابا غيبداو بالبوزيتيف، العمليات اللي معروف اللي ديجا قراهم في الابتدائي، الضرب والقسمه والطرح والجمع. ابري غيقراو لي نومبر نيجاتيف. بالنسبه للسبعه اولا الاولى اعدادي، ما عرفتش انا واش المغرب كامل عندهم سيستم فرونسي اولا غير هنا في المنطقه ديال اكادير. يعني عندهم كلشي، مبقاش عندهم العربيه، يعني ولا جديد عليهم هادشي. يعني التلاميذ نجحوا من السادس كانوا كيقراو بالعربيه، دابا يقراو بالفرنسي. المات يعني الرياضيات والفيزيك والسيونس يعني بالفرنسي ماشي بالعربيه. غيجيهم في الاول صعيب لان ما متعودينش، ولكن مع المده مع الاصرار يعني يحاولوا ما امكن يحفظوا دي مو تكنيك، يحفظوا بمعنى الكلمه. هذا الشيء اللي غيتقرا باش يتعودوا على الفرنسيه، لانها جديده عليهم، وشويه بشويه غادي يتغلبوا على الصعوبات. بون ندو الدرس ديال اليوم قلنا لي نومبر ديسيمون بوزيتيف. غنديروا لي زوبيراسيون اللي كاينين عندنا، لي زوبيراسيون اللي معروفين: ملتيبليكاسيون، لا ديفيزيون، لو سوستراكسيون اي لا ديسيون. هما يعني ملتيبليكاسيون هو الضرب، لا ديفيزيون القسمه، سوستراكسيون الطرح، ولا ديسيون هو الزائد اولا الجمع. اي كالكول كما بغى يكون عنده واحد غاقل كنتبعوها، واحد لا غاقل، واحد القاعده. يعني اي تلميذ حطت له واحد العمليه خصو يعرف يخرجها، واي حاجه عندها قاعده خصها تتبع. بون غنحاولوا نمشيو شويه بشويه في هذا الدرس باش تفهموا هادو هما مبادئ الحساب، باش ما يكونش غلط. يعني هادشي شي حاجه بسيطه ما خاصش التلاميذ يضيعوا فيها النقاط، ما خاصش التلاميذ ما يعرفوش يحسبوها. يعني شويه بشويه، وان شاء الله غادي نمشيو درس بدرس ويكون على خير ان شاء الله. بون انا نعطي واحد ليكزامبل باش تفهموا اكثر شنو بغيت نقول لكم بالقواعد. خصكم تتبعوا القواعد. نعطي واحد ليكزامبل بسيط. بون عندنا واحد اون سويت دوبيراسيون سامبل، يعني غير باش نفهموا القاعده. calculer exemple 7 plus 3 fois 5. Normalement, c'est une opération très simple. 7 plus 3 fois 5. نكالكوليو هاد لا سويت هادي. نعطيكم احتمالات، كل تلميذ كي غادي يخرجها. يعني كاين اللي غيدير يحسب 7 plus 3 est égal 10 fois 5. هاد لا سوم هذا est égal 50. Deuxièmement, نديرو 7 plus 3 fois 5 15. 15 plus 7 égale 22. Les deux opérations, elle est juste, c'est pas juste, mais normalement, 7 plus 3 est égal 10, 10 fois 5 est égal 50. 7, 3,5 est 15, 15 plus 7 est 22. Mais, quelle est la bonne réponse? هاد les deux réponses
quel est le bon résultat, 50 ou 22? La première réponse est faux. La deuxième هي اللي juste. Pourquoi? Pour effectuer une suite d'opérations quelqu'un يعني كيما بغا يكون عندنا كنتبعوا واحد القواعد. On commence par les multiplications et les divisions. إلا عندنا واحد السويت دوبيراسيون فيه l'addition وفيه soustraction, la division, la multiplication. On commence par la multiplication et la division. دائما كنبداو من الضرب او القسمه. الا عندنا واحد العمليه فيها الجمع والطرح والقسمه والضرب كنسبقوا من الضرب والقسمه هما الاولين، عاد كنديروا الزائد والناقص من بعد. داك الساعات كنرتبوا العمليه من اليمين لليسار. يعني هنا خاصنا نبداو بالضرب هو الاول نحسبوه، غنحسبوا الضرب هو الاول، عاد غنمشيو نديروا الزائد. هذه هي القاعده، يعني كتبدا من الضرب او القسمه. الا كاين الضرب غتبدا منه، كاين القسمه غتبدا منها، كاينين بجوج غدير الضرب ولا القسمه اللي سبقتيه ماشي مشكل في هذوك. ابخي عاد غنمشيو نديروا الزائد والناقص. ما يمكنش نسبقوا الزائد عاد نحسبوا الضرب، هذه عمليه خاطئه. علاش بغيت نعطيكم هذا ليكزامبل بسيط باش تفهموا القاعده. يعني بور سولا نو ابليكون لا ريغل. لا ريغل عندنا هي قلنا كنبداو من الضرب والقسمه، عاد كنمشيو لاديسيون اي سوستراكسيون، عاد كنمشيو للجمع والطرح. كنحاول نشرح لكم بالعربيه باش تفهموا اكثر القواعد، ومن بعد ان شاء الله يكون خير. واخا ندوزو للقاعده نديروها ونعطيو واحد اكزامبل ونمشيو. عندنا لي سويت دوبيراسيون، عندنا دو سويت دوبيراسيون سون بارونتيز و افيك بارونتيز. لي بارونتيز هما الاقواس، يعني ممكن نلقاو فيهم اقواس، ممكن نلقاو فيهمش اقواس. دابا غنبداو اللي ما فيهمش اقواس. Premièrement, on dit le suite d'opération. Sans parenthèse. دون أقواس. Sans parenthèse. القاعدة كتقول la règle pour effectuer une suite d'opérations sans parenthèse. لي راجل اللي كاينين في الكتاب المدرسي غير باش تذكير فقط. sans parenthèse. Premièrement, on commence par les multiplications تيكونوا الدراري تيديروا عمليات يقول لك انا حسبت داكشي عندي صحيح والنتيجه ما كتخرجش هي هذيك. اذا الانسان ما كيتبعش القواعد كما ينبغي. راه دائما كنسبقوا الضرب ومن بعد القسمه والضرب بحال اللي سبقتيها كتعطيك نفس النتيجه، ومن بعد عاد كنمشيو للزائد والناقص. الا عندك واحد العمليه فيها الضرب القسمه الزائد الناقص وسبقتي الزائد والناقص كون اكيد غتكون عندك العمليه خطا. après on termine par les additions soustraction. après ملي كنديروا هاد العمليات كنتبعوا العمليه من اليسار لليمين، يعني عادي كنساعات كنخرجوا العمليه عاديه من اليسار لليمين.
كما هي مكتوبه كنتبعوها. نعطيكم واحد ليكزامبل ثاني. كالكولي سون كالكول سامبل، يعني ما فيهمش شي حاجه، ولكن الا حسبتوهم بدون تطبيق القاعده كيخرج لكم النتيجه غلط. 1,5 fois 2 plus 15 divisé par 3 moins 1. عندنا la multiplication، عندنا addition، ولا عندنا division، وعندنا soustraction. عندنا لي 4 اوبيراسيون كاينين في هاد لا سويت هادي. بون شنو غادي نسبقو؟ نتبعنا القاعده. اون كومونس باغ لي مولتيبليكاسيون اي ديفيزيون، و ابري عاد غنمشيو للسوستراكسيون و لاديسيون على حسب الترتيب اللي عندنا. كي كنديرو تساوي 1,5 فوا 2، نخرجوا هذه هي الاولى، النتيجه ديالها هي 3، تكتبوها في الوساخ ولا بكالكولاتريس ولا بلس 15 divisé par 3 est égal 5 moins 1. غنخرجوا هذا الضرب والقسمه هما الاولين ونكتبوهم بحال هكا، ومن بعد غادي نرجعوا نديروا العمليه عادي. دابا ولا فيها عندنا غير الجمع والطرح فقط. 3 زائد 5 هي 8 ناقص 1 هي 7. بحال هكا نخرجوهم. ما يمكنش غنجيو نديرو هنا 1,5 fois 2 est égal 3 plus 15. إلا جينا نتبعوا العمليه 3 plus 15 est égal 18 divisé par 3 est égal 6 moins 1 est égal 5. يعني ما غاديش تخرج لينا بحال طبقنا القاعده ضروري نتبعوا لا راغل اللي عندنا باش نحسبوا بها ان سويت دوبيراسيون باش ما نغلطوش ويكون عندنا الريزولطا غلط. بون دابا غنمشيو عندنا قلنا سويت دوبيراسيون سون بارونتيز، ودابا غنديرو سويت دوبيراسيون افيك بارونتيز، حيت ملي كيكون عندنا لي بارونتيز اولا الاقواس لا راغل كتبدل، كتولي عندنا كنسبقوا داخل الاقواس، كنحسبوا داكشي اللي داخل الاقواس هو الاول، واخا يكون فيه الزائد والناقص المهم كنسبقوا داخل الاقواس. وابخي ملي كنحيدوا الاقواس نهائيا تيبقى لنا لا سويت بلا اقواس، عاد كنرجعوا لا ريغل الاولانيه، كنمشيو ثاني للضرب والقسمه، وعاد كنمشيو للزائد والناقص. يعني ضروري خصكم هاد القاعده هادي. الا عندكم واحد السويت دوبيراسيون افيك بارونتيز وفيها الملتيبليكاسيون لا ديفيزيون وفيها كاع لي زوبيراسيون كاملين، خصكم تسبقوا العمليات اللي داخل الاقواس. واخا يكون هذوك اللي داخل الاقواس فيهم ناقص وزائد كنسبقوهم، يعني كنسبقوا داخل الاقواس ابري عاد كنمشيو خارج الاقواس. Deuxièmement, suite d'opérations avec parenthèse. نكتبوا العاقل هنا pour effectuer une suite d'opérations avec parenthèse on commence par les calculs entre parenthèses، يعني داخل الأقواس كنسبقو après كنديرو لي ملتيبليكاسيون et division
ابخي كنكملوا العمليه عادي. الا كاين على اليمين اليسار كنحسبوها. بون غنعطي واحد ليكزامبل ثاني. مثلا calculer 1,7 fois 3,5 moins 2 plus 0,14 plus 0,07 divisé par 0,5. On calcule. La suite, on a des nombres entre parenthèses. غنبداو بهم الاولين. après عاد نمشيو للعمليات اللي كاينين. اذا 1,7 on écrit fois 3,5 moins 2 غنحسبوها هي 1,5 plus 0,14 plus 0,07 هي 0,21 divisé par 0,5. هذه 0,5 plus 1,7. Après, on calcule la multiplication et la division. 1,7 fois 1,5 2,25 plus 0,21 divisé par 0,5 0,42. On calcule la somme. La somme c'est 2,97. واضح؟ دائما كنسبقوا داخل الاقواس هو الاول كنحسبوهم وكنكتبوهم، وكل عدد كنكتبوه في الترتيب ديالو كما هو، ما كنبدلوش. عندنا 1,7 هي الاولى كنخليوها، كنكتبوا النتيجه الاخرى اللي حداها تنكتبوها. ابري بلس ابري النتيجه وحنا غاديين تنحسبوا، ومن بعد كنرجعوا نشوفوا لا سويت شنو فيها الملتيبليكاسيون، فيها لا ديفيزيون، فيها لاديسيون. اذا غنسبقوا لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون، ابري عاد نمشيو لاديسيون وغنحسبوا لا سوم فينالمون. هادو هما لي راغل اللي كاينين باش نحسبوا اون سويت دوبيراسيون. بالنسبه لهاد القاعده ضروري خصكم تحترموها وتطبقوها باش يخرج لكم ريزولطا صحيحه. ما بغيتش نكثر عليكم نطول عليكم الفيديو. ان شاء الله غادا نديروا تمارين وحدين اخرين ونمشيو لدروس دقه دقه، درس ورا درس. واللي عنده شي اشكال ولا شي ملاحظه يخليها لي في لي كومونتير، واللي مازال ما تابوناش معايا في القناه ابونا ويخلي لايك وتعليق زوين، وان شاء الله نتمنى النجاح للجميع وشكرا.